بكم في حلحل ميديا 68. هنا نشارك سياستنا بكل وضوح وشفافية مع التزام كامل بالاحترام ومحتوى مفيد وآمن للجميع. ما تنسوا متابعتنا والاشتراك بالقناة. Welcome to Halhal Media 68. Here we share our policy with full clarity and transparency, with complete commitment to respect and providing useful and safe content for everyone. Don't forget to follow us and subscribe to the channel. يا بلادي يا بلادي يا بلادي يا وردة يا عاشقها أحبتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام بكل خرنعة عالم كينكم نزمة بزيتكاتات تلزلهم كبراتي حوات مجمرتا خمتلم اللباوي سلامتاي كقرب لكم فاتو خابو بمقصال نلومي حيزلكم مسئة زلخو مدب بزعبازي هلو كنتاتن بزعبازي زخي زلو مدرخاتن يقل نقر كبلالي كساب موداتا مساي حبيركم كسانحوها تسفى قبر كابو بمقصال حفشاوكا بين جميركا بين كم تودو انديو زي حربتكا جن عبزي محبراو ميديا بحفشا بفلاكا أبزي تيك توك زكاي زولو سيلكا بقى ناي حسرات التحساسبا ناي دحورات التحساسبا نتزلنا يو مدرخ زي متن نتزلنا يو خونتا زي متن نتي قبل علنا وريدو زولو قنزان سقاين زي متن أكايدا خياد دير ألو نسقا بتعمي زحزن زحفر النقاريو مخناتو أبز ساعات زي بمنم تأمر منقد قوال منقد قديفكا كمي غير كازي قبل على خاوري دزولو شجرات زبل على خاوري دزولو سقطات زبل على خاز ورز زولو سقاين كأنزان كتقرف ويدماني بزعبو طراي كتحسب بزعبو طراي كتسرح بزعبو طراي كتقالس أكن الزقبا أب حد متفنان أب حد نابزي كون نقرات أجرجر مبالغن نبي حكي أنا خرداني كالن بتلك بتجن نبي حكي إحنا انتهينا ندل زلنا نبينا خنبص ندل زلنا فرصفالتي قبل علنا وريد زلوا شجر قبل علنا وريد زلق أنزا بقبو تردين لالديو زيتي قندي نعي كتحساسبني زغل مغنياتو حد سب ندحرا قبل علي زورو شجر قبل علي زل قنزا قبل علي زل سقاي ندحرا بقبو ترديو بمنم تأمرنتي قبل علي وريد زل سقاي قبل علي وريد زل شجر بخمي كقلاقل يخلي لي إذا حسب منبر نوعو قديفو أم من قد قال من قد خلال قبل أي كلني سلازي نبي حكي زي بفلاك عزي أب ساعات زي فلاي دمانة أب زي مدرخ زي من سي زي حزبي قرب تنقاسق يسو أبز بحاللو درجة تردي ولو أبتبللو درجة تملس كخمزي عينت حد كاخت واقاقا حد كاخت الزلالف حد كاخت النعاق مرأي نايب حكي كم سب يتحساس بكاي سلازي نحنا شجرنا بمنم تأمر حدن شجرنا خا اتي اب ايرترا زلو سرعتنا 34 عمت أمنكم حزب إرترا توطيحو زدمينان زساقينان زلو أرميناوي قتالي قنصالي أساري أسداد زخونه سرعة دأمبر مسكال بمنم تأمر شجر يبنان مزخونه نجر مزخونه أكان مزخونه بهر مزخونه تدبال شجر كلونا كلني شجرنا مسات حساسبانا يسرعة زي مسات حساسبانا يسرعة زن نتي سرعة دقيفهم زخود زلو اتسرعت اب غزيو خيودق اب غزيو كيله نوع حقيفهم زخود زلو اكلاتن مستي اتحساسبا ناتومن مستي تحساسبا سرعتن يناتنا شجر كابز حليفو جن مزخونه بهر شجر كلونا كلني مزخونه قانقا شجر كلونا كلني مزخونه حبرتسب مزخونه اوراجا شجر كلونا كلني سلازي اذا تحساسبا زي كميغيركا سعيركا توصا كن حساب جن مليسكا افتناتو افتنسوز دليو أفتر سوزي تقوم اللعلامة وديكا تقوم كلها جن
ወይ اتقالسي تردأ كان له ወይ ድማ نتقانزان تسقينا بلعلخ زور زلو بلعلخ حسب زخ زور زلو كانزان شجرن أي تردأ كان له ወይ ድማኒ بجزياو ربحتات عوير كالخ مالتي كابزيان كلتين حدا كون تدكيلو خال زخون له مخنيات كل كلني كم تقول جزيان بلو شجرنا بعلنا إنا نمص زلنا أبتيس عن حدن كم تقول جزيان بلو أبتيس عن حدن أتوم سوالف صباح ناس نزيت أدون مشايخ كأسرن كأرفضن كلو أتو مسلم حبرة سب عجب يلون تزخون نيرو أتو مسلم حبرة سب زلون زنوبرن أتحساسبا أصبيبو زوم سبات زياتهم ولا جيجا هلوم أفرد قرب الله ميلو موجيتون تزاريبن تزخون نيرو أبزر جازي كنود أم خلنا نيرنا تقندي مسرت جن زي من بالنا أبي تسعات نبرة مدرخ لازم تردينا هن كيد زي مخلنا خم حبرة سب كودق أنا خيلو سلازي حجخ كابوتو مهرنا كن كيدا يجب أن نانديو أبدوش تسلسان قلن عمت كن متايز أخلو مشايخهم تأثيرهم زلو كن متايز أخلو مرحتة هيمانة يوم بوبي لهم حقيقهم زلو كن متايز أكل مهور أكل كن متايز أكل نجاراي كن متايز أكل هبتام كن متايز أكل ممهران أبز حجر زي كن متايز أخلو حزبي تفيق زلو نايب حكي إذن تنردع نيرنا أبز رجازي كنود أي مخلان ودماني إذا حجي أب إنشن منشن نبهالو زلنا خنود أي مخلان نيرنا أبز حالة في كالمثال السورحي شيخ شعبان آدم شعبان تأثيره بو مسارت كعت حزبي سمعيت فاتيرو أب عالم ملوخة بقى سلماو سلفي بتيزكالو سلماو سلفي حزباوي نعبيه كايدالو حزباوي منقسقاس يقبرالو حزباوي سلماو سلفتات يقبرالو نسو معلب خيت رخبه شيخ شعبان ويدمان شيخ آدم شعبان كي تفتحن كله جينا زلعلك حطتات ملس خير خبن كله ناتي بهربا خمزي ناتي قنق أبا خمزي ندابلكا أبحد حشكا خطبا أزن كلخا كابز عب ورقة وردتن يلن نايب حقي كابز عب وردتن ورقة يلن شيخ شعبان كابز السر كساب حجي كنو متاي زاكل سب كاب أسرو بيت وصل له حسابه أبزوشت سلسة ورحي 4 جزية سرعة السياس كاب أسرو بيت سبات وصيو اتوم في 3 درجة أب أسرو بيت زساقي زنوبرو تجارو 3 جزية كفت حمرينا أبز حالفة سو من كا نجادون كورنيلات زنوبرو بالسفارة لعينة جبنات تطرطيرهم تأثيرهم زنوبرو زيجاتات كعوز يوم نوصرينهم أبزي 4 مدرخ زوم نقال سلم زلنا زوم نبلم زلنا مشايخ يخونوا ممهران يخونوا أسلام وصيام أي وصل نايب حكي أزيك التحساس بنا يقبوا نير مخنياتو بقى الترجم كم زي بالكايز نقرأ كازلو سرعة السياس بقى نسخة ولا حتى تودي بك نسخة ولا حتى بقى تترني بك مو ياخد قبر كم زي تخيل نقرأ كازلو مخنياتو 4 جزية 4 مدرخات 4 جزية وسرعة كوسم كله مسلمين لعلي 3 قالن عمل تأثروا مسلمين كوس يقبوا نيرو نسوم ما قدفوا ولا زي شيخ شعبان نبلو زلنا شيخ شعبان أبوش 3 ورح تأثيرو زل شيخ شعبان كوس ما تقبوا نيرو نسو ترادي كونون زخون أسلام سي كوس يقبوا نيرو صاحب حجي جنزوس أسلام عيالا سلازي إزي مخانكم سلازي فالت أيو سرعة السياس زقبروا يبلو من تاي ترجم علىهم زيهم داون يلهم كده ما بجزءهم كده قصند علىهم ويكأن نحر حدهم ناتي بهر ناتي قبيلة ناتي قوان دابل خباس يوم زبل أتحساس باس لذا حزي قبل علينا خندزة عين نعقص لذا اللو كساب حجة أسلام كوس أيكاله بر إيماجون قبر أسلام 5 يوم تبن تداخلين كاب إيرترا 5 مليون تداخلينهم 3 مليون فرق عن أسلام دحراخينهم سمعتنا يد إسلام يد كرد يقبوا نيرو سمعتنا يد إسلام يكفر حي يقبوا نيرو جن زلنا يوم مدرخ سلازفلت كن عرّا 50 خير سلازفلت بقى أنا كم سباتون حسبنا يكاله سلازي أنت أخون تدلي زلهم نبي أخون كتكودو تدلي زلهم السياس 34 عمت ندين كا رجيس هو نمشايكات فيهم نمهران كا حقيقهم كم زيز اللي خايم مدرخ ندحر أخوينكا ود السياس دي ود فيليبوس دي ولا فيليبوس بزي قد سمسيو نسالسان 34 عمتن العليون كدقدقة كاي كم زيز اللي خايم مدرخ ندحر تقصر كوينكا زمس أسرعات ستيل كابو زخفة خد دقدقة خامالك
مهناتو زرداك حبرة السبع يكون كان هاي رداكانيو 30 قلن عام تدقديكا أكند نعونا بعري من قد أكند تمس حج إنك تمارس كان حرج أنا سميتك أنا كوشتك أنا تقرأ أنا سهوية أنا زحفر نجاري زحفرنا بتعمي زحفرك أنا نجاري سلازي أبزي إيرترا first of all نسخة كم سب قدامي كم سب كتنبر أيك على الكلام بإيرترا اتخال أي كم سلامي كتكبر أيك على الكلام زح جرزي سلازي نزخلت هذه كتقدم لي زجباكا ولا أنا سهوي أنا بهر تقرأ أنا بيلاني أنا عفاري أنا قنقاي كمزي أنا إذا كتب لي زجباكا ولا تقدمنا ريخا خسر عزجباكا سبحان الله أين قنقايو أبي مقابر مسخاخاتو سبحان الله بين قنقا خم مقابر كحت حتت من ربك من رسولك أخذت بحال سبحان الله مقابر مر أنتي هيمانو أنتي بهركا أنتي قنقا هاكو أخوين كانت حتت سبحان الله سلازي نحنا وريدنا زل شجر مسرتاو زخون شجريو أبزا هاجر زياس imagine قبرو أب عسران حدن كفل الزمان أب جزء عدخا قرآن يتقرر أنت بهالك دقخان حوات كان قرآن خيقور تخل كيلو من دهلو نسخة ببهرن بقانقوان بسمتك دو بكشاتك دو ندابلك كتب ما ناجت موعال مالت زي ناي وردكاتي ناي حسرت ناي وردتي ذا سواي خاص ألاقيها نسخة توديب كان تطرف كان حنت تقبر كم زي تخل فليتو قبل على خاص 30 قلن عمش الشبل الكالو حجون سلك صاب حجي ششبل الكالو صباح نقوم بتوم ناتو دقو ديوم بدقو ديوم بزي قدس تمليسهم سومون قبل عليها ديبهم ششخبلوا الكائن زي العالم وحن ترجون كم زي بالكاري كوي ترجون كم زي تقبر رأي كوي تلازم أنت أقوم تدلي زلهم من ساعات نبي أنت أقوم تدلي زلهم أنا خرداني كاله قام قهان نبي خدكا بهر كان نبي خدكا لعلته قام قهان لعلته بهر كان إسلامنا خايوك على دين خايوك على لعلي قام قهان نعلي دين كان لعلي إسلامنا لعلي هيمانوت كان قام قهان بهر كان تقدم تدعي خوينك أفتنا إنسساوي أتحساس بأي خزلها أبهلم زبالة دون قرنا أخذلها مزخونة بهر بأسيا بلنا نحنا مزخونة قامقا بأسيا بلنا شجر يلن قامقا تزارب له كوميونيكيشن ديسكاس تقبر له مسابات الرخوب له كوي خاب حالي فيكو قامقا الحين تقبر نجار يلن جاسب عالم كل خات رايت الرداد اللي كو قامقا بهر كعبك أب عالم كل خابك أمستنات كاتل بعد تقبر لي كوي خاب كاب حالي فيكو زخين نجار يلن كسب نايمة وصوبا من كل خالكم بس يحكم زلهم يرداكم تلي ودو بهري قال كستو بهر ختم خمس يقولون أبزبل درجاكم وريدكم زلهم يرداكم على دي سلمنا خم دي زحتت سلمنا خم دي زفكت سلمنا لا إله إلا الله محمد رسول الله نزبل زخونا يخون قال كخت كت كل أسيب بمن تعمر أفكر الكان يسقر مكان نجار نسخوك من كابو حليفكم بس بقى ود بهري ود بهركا ود قامقاي ود قامقاها زخا صلاتكم زفت أروي أفتي صلاتهم زفتروا خا بقى أنسكم أبو عنك اللي تقولوا لهم إذا ما بقرمي توصيهم سبت ربش زلهم إذا ما بقرمي توصيهم من أسيات بكل زلهم أكلات ويت عليه خبز مدرخ بقى أسرحكم قبروا بقى تمرتهم قبروا خالو قبروا تدي كوين جن هزبي تبصوا من أسيات يتبكلوا كتمرحي تقولوا كتمرحي تقولوا كسرحي تقولوا كتسرحي تقولوا بقى كل جزء عن كفتيهم نسهم عنك أفتي بك عنك أفتي لعلة تسرعات نصومهم عنك أفتي سلازي نبي حكي الزلنا يوم مدرخ الزلنا يا درجة بتعمز التحساسب قداي عبز ساعات كن متايز أخلو مرحت هيمانوت كان ده تسق أيو الله ديم يلونا بالمدري زي تفلت أبس ألمات عالم قائم زنوبرو زلو يحوات 24 ساعة سي أبك أنزاو كأنزو كأم زحادرون زوعلون زلو كشوفهم كقطقطهم كأم زوعلون زحادرون زلو كنوبعو كأنزو أكن النزيهم كتدحن تقايس مليسكا أبزي كون حشو يتودق سبات كتمرح أنت دعوين كاكون مجمرتها سبات كتدحن لك سبات كنحر أديد حين كاكم نمن خاخ تمرح سبات كتأمن كتقل لك سبات كتودب لك كتمرح أنت دعوين كا إزي خي قبر كا قنتي خاخ تمرح بيهو زساق زول السبا وصيخا نعو مرحيو مجمرتها نعوي خاخ تدحن زلكا
شيخ شعبان زغرمكم نجر كمز نخوض زلنا أبزاس عاد زيان دحرة قال غيرنا دحرة حيلنا وديبنا ودابتات غيرنا كنوصو انت دادين خد سقطات زين قبر ترى خوينا صباح نقول خم حاج موسى رئيسو خاب غرغار كوصو خطريو يخو كابز زخف نجر يلان رئيسنا حاج موسى كاب غرغار وصي رينا يمش رئيسنا شيخ شعبان كاب غرغار كوصيهم تصبيو زلهم مغنياتو ريكم يسرعات سياس يلوكم 4 مدرخ 4 غزي اسرات كفتحون كله حدا سلاماي كفتح هيكالن سلامنتاي انت رايلكمني قوم نجر كم زي بلكم فريطكم بقى قوم نجر اذا سلاماي قوم نجر كم زي بلو فريط وي بقى 4 نطفي سغا انت زغبرولو نيرو كابز سلاماي دي زفرح انت زخون نيرو شيخ شعبان كنتم قدمي زنبرو بفنچو موصوم نيرو ግን ولا حنت ترجم يبلنا بقى نعيقنا تنعيقنا بسنة سرع بتناتنا جبابرة بتناتنا كايدا بتناتنا حساسبة بقى بيتا كم زبطنا فليتنا سلازي انت اغم تخونو زلو يا حوات انا غرداني كال شيخ حاج موسى مستأثر انت ايلو سرعة السياسة نتوم الله اكبر اندابلو اب غدناتات زوصو اب مقابرناتو ابناتو قبري طنوسات ايغدفه حروسات ايغدفه ህፃውንቲ ትሕት ዕድመ ገደፈ አረጋውያን አይተረፈ ብሙሉን ግሕጥ አቢልና እስሩ ቤት አውጥዮም ክሳብ 6 ዓመት ኣብ እስሩ ቤት ተሳቂዮም የሞጽዮም ዘይተአደኑ ህፃውንቲ ትሕት ዕድመ ደቂ 12 ደቂ 13 ዓመት ኣብ እስሩ ቤት እንታይ ብሎም ነይሩ ትፈልጡ ንስኹም ታያቲኩም እዚ ጉዳይ እዚ ጉዳይ ናይ ጀበርቲ እዩ ነቶም ትግረን ነተሰሆን እንታይ ኢልዎም እንታይቲኩም ንስኹም ኣብዚ ጉዳይ እዚ ኣይምልከተኩም እዩ እዚ ጉዳይ እዚ ጉዳይ ናይ ጀበርቲ ኢሉ አለጥይፍሎም ምክንያቱ እቲ ጉዳይ ናይ ጀበርቲ ዲ ነይሩ እንተልና ግን ጉዳይ እስልምና እዩ ጉዳይ ዲን እዩ ጉዳይ ዓቂዳ እዩ ሓጂ ሙሳ ከምኡ ኢሉ እንተዘይ ወፅእ ነይሩ ኣብ ኣደባባይ እሞ ከይወፀን ከሎ ነዚ ጉዳይ እዚ ዝርግፍ ኣቢሉ እንተዘይ ነግረና ሞ በቢሉ ጨዊ እንተዘእትዎ ነይሩ ማእመናዮ ነርና በቃ እዚ ናይ ጀበርቲ እዩ ጀበርቲዮም አንቀሳቀሶም ኢልና ክንኣምን መኻልና حج موسى قلنا بحق تبع سلزخونه وصيو اتو ጉዳይ ናይ ዓቂዳ ምዃኑ ኣብ ደባባይ ነጊርና ነዝን ዳ ነገርና ነዝን ዳ ሰማዕና ከማን ሲል ኣብ ደገ ዝነበርና ናይ ጀበርቲ ጌርና ንሪኦ ሰባት ዘይተኣደና ሰባት ኣለና ኣብ እስሩ ቤት ከዓነቶም ህፃውንቲ ከምኡ ኢሉ ብሬኖሽ ገይርዎም ጽባሕ ንጎዝ ታሪክ እዚ ክንገሪ ቶም ህፃውንቲ ግን ናይ በሓቂ ኖ ጉዳይ እምነትና ጉዳይ ሃይማኖት እዩ በር ጉዳይ ሓደ ብሄር ኣይኮነን እዮም ኢሎም እኮ ምክንያቱ እቲ ጉዳይ ዝነበረ ኣብ ደባባይ ስለ ዝወፀ ናይ ሓጂ ሙሳ እዚ ናይ ሸኽ ሻዕባን ከኣመን ሕጂ ከዓ ዘይ ምስሉን ዘይ መልክዑን ከስልሖ ከትሕስዎ ከዓ ላዕልን ታሕትን ይብላ ለስርዓት ሰያስ ነዚ ተቐቢልኩም ንስኹም ከዓ ከምኡ ትኸዱ ኣለኹም ትሕዝኒ ብጣዕሚ ዘሕዝብ ዳውን ክትኮኑ ደሊ ዘለኹም ኣብዚ ሃገር በቃ እዚ ሃገር እዚ ናትና ኣይኮነን ኢልኩም ቅበፅዎ ስለዚ ኣነ ክርዳእኒ ክእልን እዩ ብፍላይ እዞም እንዳፈለጥኩም ትዕንቅፉ ዘለኹም ኣካላት ወይ በቃ ኢልኩም እግርኩም ሒዝኩም ኣገዛኹም ከፈሉ ምክንያቱ ኣነ ኢለኩም እየ መጋበርያ ናይ ስርዓት ወይ መጋበርያ ስርዓት ኮይንኩም ኣለኹም ወይ ከዓ ናይ ኣፍልጦ ሕፅረት ኣለኩም ወይ ከዓ በቃ ወልሓንቲ ክትገብሩን ክሰርሑን ዓቕምን ብቕዓትን ይብልኩም ስለዚ ክሰርሑ ዝደሊ ሰባት ኣለው ንዓቶም ቦታ ግደፍሎም ክመርሑ ዝደሊ ሰባት ኣለው ዋጋ ክኸፍሉ ዝደሊ ሰባት ኣለው ንዓቶም ግደፍሎም ብቅድሚት ኮይንኩም ኣይተስርሑ ኣይትሰርሑ ኣይትመርሑ ግን ናይ ብሓቂ ንስኹም ብጣዕሚ ዓብይ ዕንቅፋት ኮይንኩም ኣለኹም ነዚ ሕብረተሰብ ስለዚ ሸተት ኢልካ ምእላይ እኳ እንታይ ሽግር ኣለዎ ጉዳይ ውልቃዊ ታልባልካ ዘይትገብር ስለዚ ኣነ ክርዳእኒ ክእልን እዚ ጉዳይ እዚ ንሕና ከም ሙስሊሚን ንሕና ከም ኤርትራውያን ሙስሊም ውዳቤታት ተዘይጌርና ጥራፈታት ተዘይጌርና ግን እስያስ 34 ደግዲጉና ኣሎ ወዲ እስያስ 34 ክሳብ 40 ዓመት ክድግድገና ምዃኑ እዚያ ግምታት ወይስ በቃ እቲ ባርነት ኣሜን ኢልና ተቐቢልና ኢና ስለዚ ኣነ ክርዳእኒ ክእልን እዩ እዞም ኣብ ቲክቶክ ተዕገርግሩ ዘለኹም ሰባት ተፈላለዩ ዘለኹም ነዚ ቃልሲ ክጨው ይልዓል ታሕቲ ትብሉ ዘለኹም ኣካላት ግን ናይ ብሓቂ ጽባሕ እውን ታሪክ ክሓተኩም እዩ ስለዚ ኣደብ ግበሩ ክብለኩም ይፈቱ ንሎሚ ዝነበረትኒ መደብ እዚኣ ምክንያቱ ብጣዕሚ ዘሕዝን እዩ
زي زخي زل قالسا كندي بخمي برتعي خيد بخمي أب كل عادات ترنا فجركا ودابتات جركا كندي نزوم أب سلمات عالم زساقي زلوا كندي كتدحن ويا تبل تمالسكا أب زي كون درجة وديكا نحرحركا خدش أفاجف أنا نبحك نايوركات وركاتيو نايوردتي مو نبحكي تسأنيلكم تبال قولكم تحسبكم أقداس خوين سمعني سلازي ويكا بقى نحنا لعل الدين ناس بقى قنقنان بهرنان إذا قد سنة زبل أتحساسب عن تليكم جن بقى أفليتكم كم مبلنا أنا قلنا بحكي أنا إرتراو إسلامي مجمرتا زحسبه بديني مجمرتا زحسبه خمسة بيه كلا زحسبها خم دين بديني بهيمانوتي بدحريو تقنقاي تبهر تهاجر تخالق زمص بدحري دحر ديني زمص أن نجر كلمة ديني زمص أن نجر ولا حدا يلا كله دحر ديني دين كعب زهاجر زي توقع له تصفي له ترقيص له تشاوي له سلازي نزو قداي زي كمل السرا خوينو أنا كم إرتراو مسلم كوينة إطرحي أنا خك على الزلني سلازي نزيا فريحكم نزين دحرا كتعملوا له تزكي لكم جن مسارات نحنا إسلامنا من بالون قرب أشجارنا سكافني مو لبوجبرو قولكم رأي وتخونتات نبينا نخيز لنا أنتنا نقبر زلنا ناي سلطان هرفان الدليت انت رألي كوهم زبالكو خا مجمرتا كتمرح عند حاسب على خوين كان مجمرتا حزب خاختو حس خيل مجمرتا هو تادحن هو دق سبا تادحن نوعي خاخت أمن تخل نوعي خاخ سر حلو تخل مجمرتا تدي كون كان حافل كان بسلطان ممساز بهالنجرن يلا أي تحسبه كم زبال عالم يلا مجمرتا واقع تكفل عليك نتي أب سلمات عالم زنبر زل حزبي نعوخ توصو واقع خفل بلاسو نتي تفاناجول زل سب أب حدا ختمصو واقع خفل أب حدا ودب أب حدا ترنا فختمصو واقع خفل بدحر زي خاص سلطان كتركب تخل تدي كوين نقنا بطرح مع عنكور كحف من بالجن والحين تترجم يبلون سلازي زي أني رانا لهم عنتم مدوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته